سلام الله عليكم خوتي، vlog جديد. اليوم غادي نمشيو نتقداو المقادير باش نطيبوا واحد الحرشه ونشاركوا معكم جميع الاجواء في هذا ال vlog هذا. اللي شاف هذا ال vlog ما ينساش يدعمنا بواحد like و commentaire، ويلا نمشي. هاي بخير. راه بعدي السميده ديال الحرشه. ديري وهادو هما المقادير اللي تقدينا خوتي باش نطيبوهم بهم الحرشه، فخليكم معنا. دابا غنطيبوا الحرشه ديالنا، ومن غطيب ان شاء الله غنشارك معكم كيفاش وجدات. هنايا غنتوضا باش نصلي صلاة المغرب. كنصح اي واحد انه يصلي صلاة مهمة. من بعد ما صليت قريت شوية التفسير ديال القران لكتاب كريم الرحمن، صراحة كتاب اللي زوين كنصحكم تقراوه. واعبد ربك حتى ياتيك اليقين. ودابا غادي نمشيو نشوفوا الحرشه ديالنا واش طابت ولا مازال. يلا معايا. هذه هي الحرشه ديالنا خوتي، مازال كطيب ان شاء الله. ملي غطيب غنشاركها معكم. ضروري من شوية الحليب، فيه بزاف ديال المنافع والمقويات، كنصحكم به. حكمة اليوم اخوتي: يعرف الزوج عند مرض زوجته، وتعرف الزوجة عند فقر زوجها، ويعرف الإخوة عند الميراث، ويعرف الحب عند انتهاء المصلحة. هنايا كما كتشوفوا طابت الحرشه ديالنا، ودابا غندوقوها. بسم الله. الصراحة المذاق ديالها رائع. مع السلامة وتحياتي لكم.